اخ بطني، عمو، اخ. عمو عمو. ها عمو ها. بطني توجع بشير. ها شنو هذا؟ ليش وكل؟ من الصبح. هذا ايش بيه؟ بطنه توجع شكل. كل ساعة ياكل شيء. كل ساعة ياكل شيء ما شايف؟ ايه. طاح ابو وجهي، خلينا ناخذه للدكتور، يلا مشينا. امشي. اخ بطني. ها ايش بيك يا معود، ايش بيك؟ تعال ما صرت بطني ايش بيك؟ توجعني. بطنك توجعك، انت تخلي شيء بالثلاجة؟ كل شيء ما تخلي بالثلاجة، ها طولك ما مبين عليك الاكل، ايش اكلت؟ جوعان. جوعان ادري تاكل الثلاجة كلها؟ قوم خلينا ناخذك للدكتور، قوم شو تسوي لك؟ بس لا تصيح، اسكت. ايه. وجعي. اسكت يا معود، ايش بيك؟ اسكت هسه، ضربك وبس هسه. بس شو اسوي لك؟ ما تقول لي؟ يلا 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 وصلنا يلا. السلام عليكم دكتور. السلام ورحمة الله. دكتور هذا بطنه من الصبح هسه توجع، ما اعرف شو السالفة. ما في شيء ان شاء الله. ها حبيبي ايش بيك؟ شو تهيس؟ بس بطنك؟ ان شاء الله ما في شيء. إيه؟ ان شاء الله ما في شيء. اخوي هذا مغص عنده، ان شاء الله ما في شيء. والله راح اكتب لك علاج واوبر، جيبه من الصيدلية خلي الولد يضربونه هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخوي عالجنا عالجنا، اعطيني علاج اعطيني علاج اعطيني علاج بسرعة بسرعة. روح بيه مو يمك انا، روح روح روح. عالج عالج روح يجون. دم دم اعطيني دم اعطيني دم بسرعة بسرعة. شو تسوي بدم معود؟ شو تسوي بدم؟ هي هاي ابره ضرب وياه. انا مو يمك، انت شو تريد؟ سولف لي. عندنا علاج، هذا بطنه توجعه وهاي ابره. اي اصبر حبيبي اصبر هسه شوي وجعك، اصبر اصبر. جيب طيب، جيب سيارة، جيب لنا سيارة، امشي امشي، جيب لنا سيارة. اصعد اصعد اصعد. يا معود يا سيارة تحكي صديق، هي ابره هاي نضربها وهاي شنو سيارة تحكي؟ يا معودين صديق كذي بواحد يحكي وياكم يقول لكم عندنا ابره، ابره بس ابره ونروح، خلي صاير لنا ساعتين تلعبون صديق. بطني توجع بشير. ها شنو هذا؟ ليش وكل؟ من الصبح لسه. خطيه، ناخذه للدكتور لو نخليه؟ ناخذه للدكتور. شكل هو؟ اكلت قمطية وشبس. قطية.